انا عندي الطبيب شحال هادي شي عامين قريب هادي، هي اللي كديني للسبيطار، هي اللي كتردني. فهمتي؟ كاين واحد خالو هنايا شاد معاه ال contrat شحال هادي وحلف هو غير يخرجها من هنا بالموت او لا بشي حاجة اخرى. سمعتي؟ الصباح نعست، الصباح كانت البنت معايا هنايا، تعشينا داكشي اللي قسم الله، نعسنا حتى الصباح. جات عندي البنت الكبيرة قالت لي نوض نوض الوالد، اشنو وقع؟ قال لي البنت ذبحات هنايا. خرجت من هنا لقيت البنت حدا الدار مذبوحه مطويه في واحد الكاشه، قطعوا ليه الراس وحطوا الراس حدا الكنازه، كل واحد مشى بحالو. هادشي اللي كاين. ملي كنغوتو وبقاو كيطلوا علينا من شراجم كيشوفوا داكشي اش وقع بصح ولا غير جيران. عرفتي؟ هو هذا التجاوز الجيران. عاد جا خالو كيدير واحد الكائن، بنتي يا بنتي، عرفتي؟ هذا ما عطا الله. قال لي جدار شكون اللي شكون دار هادشي؟ قلت له ودي، قال كاش من ياك ما كانش سميتو بينك والجيران؟ قلت له لا، داكشي اللي كاين كاين هنا حدايا عند خالو. البنت شكون اللي قتلها؟ قتلها خالو، ماشي في يدو ماشي بشي حاجة، قتلها شراو له داك السرح مع شي واحد اخر. ما يتمكنش البنت غادي يقتلها واحد الدري، غير واحد الدري رقيق ما فيه ما يتشاف. السرح كان عنده، هو اللي حرشو، هو اللي داير معاه داكشي، كان حرشو عليه، عرفتي؟ هو اللي قتلها، السبب ديالو باش قتلها السرح او لا قتلها شي وحده، السرح كان مع شي واحد اخر. ما يتمكنش البنت ما تذبحات هنايا، ما كاين لا الدم ولا يديك ولا يخليك. ولقينا البنت راه مطويه في الكاشه ديال من كاشه ربي اللي عالم. انا بايته معايا، بايته هما كيباتوا تما في ديك الكوزينة، انا عارف الراجل ديال البنت كانت انا سمعتي. شديت الباب عليا حتى الصباح، نضت الكبيرة، البنت الكبيرة مشات لقاتها انا مدوحه ورجعت لعندي، بقى كتغوت مالك مالك، قال لي يا ودي ها اللي وقع لي وقع. خرجت لقيت البنت راه مذبوحه، قطعوا ليه الراس، قطعوا ليه كل، قطعوا ليه حتى المناخر. هي اللي كتخرج عليا، هي اللي كتصبني، هي اللي كتوكلني، هي اللي كدير لي كلشي. تعطي كتخرج، دابا كتمشي للسوق هي كتعيط ليا الوليد، ياك لاباس بعدا. ملي كتمشي شي صفرة كتعيط عليا والوليد، سمعتي؟ هذا ما عطا الله. كنطلب شوف المخدر غيدبر عليا، شكون؟ ربي الملك، وربي الملك غيشوفني هاد الحالة. شكون اللي يعطيك دابا ما تاكل؟ شكون اللي يعطيك ما تصرف؟ شكون اللي يعطيك ما تاكل؟ شكون اللي يدير هادشي؟ البنت ديالو مسكين.